تعالوا نروح بقى للتصريحات المهمة جدا. احنا اتكلمنا ان بعد كل مباراة بيبقى مهم جدا نعرف التصريحات الخاصة بكولر. كولر يمكن من اهم الحاجات او النقاط اللي اتكلم فيها، هو شوية كان بيتكلم بلسان الجماهير، هو أعرب عن رضاه بالفوز وحصد 3 نقاط، لكن في الوقت نفسه اتكلم عن عدم رضاه عن الأداء اللي قدمه الفريق خلال المباراة. خلينا نروح نسمع قال إيه بالظبط ونرجع نكمل. الحاجة الوحيدة الكويسة في الماتش النهاردة إن إحنا كسبنا. مش مبسوط خالص من أدائنا النهاردة. وازاي لعبنا؟ منافس صعب علينا المباراه، لكن بالتاكيد احنا نقدر نلعب احسن من كده كتير. بعد ما جبنا الجون كمان عدم تركيز، بدا اللعبه تجري لقدام، ما حدش بيرجع، ما حدش بيعمل اي واجبات دفاعيه، بدا المنافس يبقى ليه فرص، كان ممكن نتعاقب ويخش فينا جون كمان بالطريقه اللي احنا كنا بنلعب بيها. Fürs Finale. Also wir müssen ganz anders auftreten, viel bewusster und viel konzentrierter. Das wird nötig sein am nächsten Sonntag. بقول كلام واضح وصريح، لو لعبنا بالشكل ده الأسبوع الجاي الموضوع مش هيبقى كافي نهائيا خالص. محتاجين تركيز أكتر من كده، إصرار أكتر من كده، محتاجين شكل مختلف تماما عن هذا المنظر اللي احنا كنا عليه النهارده. Also, man, sie ist ja nicht, sind es nicht die ersten zwei Spiele, wo wir Chancen bekommen. Wir haben, ja, glaube ich, die meisten Chancen, die wir rausspielen, und, aber nicht diese Torquote haben, die eigentlich notwendig wäre oder die möglich wäre. Und ich habe aber auch schon gesagt, dass, dass man nicht jede Torchance bewerten kann. Ne? Aber das ist halt auch Konzentration, das ist dann auch diese Aggressivität, die es braucht, diesen Fokus. Um dann diese Giftigkeit zu haben und dieses Tor erzielen zu können. هو للاسف الموضوع مش الماتشين اللي فاتوا بس، احنا فرقه من الفرق اللي بتخلق كم فرص يعتبر من الاعلى ممكن، مش بس في مصر، لكن نسبه احرازنا الاهداف من الفرص اللي بتضيع نسبه ضئيله جدا، ودي مشكله بقى لها من اول موسم ومستمريه معانا. عارف ان طبيعي ان مش كل الفرص بتدخل اجوان، ده ما فيش حاجه كده في الكوره، لكن احنا نسبه احرازنا الاهداف فعلا مش احسن حاجه. اكبر مشكله هي طبعا، وانا قلتها في المؤتمر اللي فات، هي غياب التركيز بيبقى من اكتر العوامل اللي بتتسبب في ضياع الاهداف. الشراسه على المرمى والغل ان انا احط الكوره بغل جوه الجون، دي ناقصه، ناقصه الحته دي، ناقصه عند ناس كتير. Auch der Spieler natürlich dann auch wieder Rhythmus. Und ich, ja, wir haben nicht die Möglichkeit, dass wir jetzt jeden immer genau so hinten dran haben, dass er gleich wieder einsetzbar ist. Ja. Und das ja, mit dem großen Kader. Eben, ich habe rotiert, dem einen oder anderen, der eine oder andere hat vielleicht ein bisschen mehr Spiele. Aber das ist, das gehört halt einfach auch dazu. Schlussendlich. Aber ich habe mir bis jetzt auch eine sehr gute Performance gezeigt über diese Saison und wir wollen das auch beibehalten. هبدأ بالنقطة الأولانية. أنا ما عنديش حاجة اسمها، وقلتها قبل كده كتير، ما عنديش حاجة اسمها لعيب أساسي ولعيب احتياطي أصلاً. في لعيبة ممكن تكون، أما على الواحد يبص على مدار الموسم يلاقيها لعبت دقايق أكتر شوية من لعيبة، لكن أنا ما عنديش أصلاً لعيب حافظ مكانه أو مكانه ثابت أو هو أساسي على طول، ما عنديش كده خالص. أحياناً بيبقى في لعيب مثلاً بيتصاب، بياخد وقت عقبال ما يرجع من الإصابة، وخصوصاً مع ضغط الماتشات دي بتبقى التمارين ما بتبقاش مكثفة أو يقدر ان انا ارجع اللعيب فيها اسرع من المعتاد، فبياخد وقت اطول عقبال ما يرجع لمستواه ويقدر يشارك، او دقايقه بتبقى تقل شويه. لكن لو بصينا على الموسم كله كمجمل هنلاقي لعيبه تقريبا كلها لعبه ماتشات او عدد دقايق قريب من بعض، مش بعاد قوي. فانا ما عنديش فكره ان حد اساسي وحد احتياطي وكله بيشارك وكله بيلعب وكله مستوى متقارب، وخصوصا دي ميزه ان احنا عندنا
انا عاجبني جدا تصريحات كولر هذه المره بصراحه. هي كل مره بيكون راجل بيتحدث بشفافيه، ما بيطلعش يجامل، ما بيطلعش يقول لك لا احنا لعبنا كويس وحققنا اللي الجماهير عايزاه وخلاص كده المباراه بقى نبص على اللي جاي. لا، الراجل بيتكلم في اي سلبيات موجوده. فبدايه الموسم اول ما جه كان بيتكلم دايما عن اضاعه الفرص، لان احنا كان عندنا ازمه في بدايه هذا الموسم في اضاعه الفرص. حق يقال كنا بنلعب حلو جدا، تيجي الفرصه الاخيره او اللمسه الاخيره وخلاص بتضيع، تحس ان كل المجهود ده للاسف يعني راح كده على الفاضي. فالراجل دايما بيتكلم في الامور اللي لازم يتم تعديلها او العمل عليها، وهو بصراحه بيشتغل. يعني هو بيطلع يقول مشكله عنده في الفريق بيوضحها وبس بيشتغل عليها. احنا حاليا عندنا مشكله ان ادائنا في المباراه الاخيره مش الافضل، مش الافضل، ما كانش الافضل، مش دي الصوره اللي تطمني. حتى لو انا حصلت على 3 نقاط بس مش ده الاداء اللي يطمني ان انا في الوداد باذن الله ذهابا وايابا هبقى مرتاح اقول لا خلاص انا كده مطمن على اللعيبه. لا، ما كانش الوضع كده. بس ده برده ما يقلقنيش. ليه؟ لان الاهلي دايما معودنا في المباريات الضخمه والكبيره والمباريات الصعبه هو بيكون افضل بكتير بمراحل. فهي دي النقطه اللي احنا برضو الى حد كبير بنعول عليها. هو ده النادي الاهلي. احنا ممكن مباريات، مش هقول مباريات سهله مباريات صعبه، كل المباريات مهمه، كل المباريات بتبقى يعني صعبه بالنسبه للنادي الاهلي، لكن في مباريات كده بيبقى شويه ممكن تكون داخل ومش قلقان، مش قلقان. لكن في الاول وفي الاخر انت بتأدي اللي عليك، او المفروض ان انت بتأدي بالطاقه اللي عندك بافضل ما لديك من مهارات. على كل حال انا اشعر ان كولر هيعمل على كل النقاط اللي هو تحدث عنها، وباذن الله نشوف ذهابا باذن الله مع مباراه الوداد اداء اكثر من رائع. انا مطمنه، انا من الجماهير اللي مطمنه جدا ان حتى وان كان الاداء ليس الافضل مع سيراميكا، لكن في الوداد هنشوف النادي الاهلي بكامل قواه زي ما احنا متعودين.